باش نحلو لابليكاسيون باوربوينت غادي تقلبوا في جهه لي زابليكاسيون حتى تلقاو واحد المجموعه ديال لي زابليكاسيون سميتهم ابليكاسيون مايكروسوفت. ندخلوا ليه، ندخلوا لهاد الدوسي هذا وغادي تلقاو من بعد دي زابليكاسيون ديال مايكروسوفت باغ اكزومبل وورد اكسل باوربوينت وان درايف سكايب اكسيتيرا. غادي ندخلوا للباوربوينت. ملي كندخلوا ليه ممكن يعطيكم بحال هاد لاباج كيطلب منك دير سويفون، نديرو سويفون. من بعد كيطلب منك واش دير اكسبتي انفويي دي دوني فاكولتاتيف ou bien ne pas envoyer. دير ne pas envoyer وخرجوا فيرمي. من بعد الوغ هذه هي الانترفاس ديال البروغرام باوربوينت. اول حاجه كيعطيك لي فيشي اللي عاد خدمتي، لي بريزونطاسيون اللي درتي اللي هما جداد يلا عاد درتيهم. من بعد ممكن تزيد واحد لا بريزونطاسيون اخرى باستعمال هذا البوطون اللي كاين الفوق على شكل زائد على اليمين. من بعد كيعطيك مجموعه ديال الاشكال، يعني لي تيم اللي غادي تخدم بهم، كتختار الشكل اللي يعجبك. وهنايا كندخلوا للباوربوينت وكندخلوا للبلاصه فين غادي نحطوا المعطيات ديالنا. جميع العروض ولا جميع لي بريزونطاسيون اول حاجه في لاباج داكاي كنديروا واحد شي عنوان. هنايا مطلوب منا نضغطوا دو فوا بور اجوتي ان تيتر. نكتبوا باغ اكزومبل باوربوينت باوربوينت. لتحت كيكون شي عنوان صغير يعني لو سو تيتر. ممكن نديرو باغ اكزومبل كور 2020. مزيان. دونك حنا سالينا درنا العنوان. غادي نكتشفوا شويه هاد لي بوطون اللي كاينين في الجوانب ديال البروغرام. نبداو بالفوق. الفوق على اليسار عندنا واحد الشكل ديال في. هاد الشكل هذا كيمكننا باش نفاليديو يعني انغيستري لو طرافاي ديالنا. من بعد عندنا واحد البوطون في لو ا بلس ان كرايون. هاد البوطون هذا كيمكننا باش نغيروا الشكل ديال التكست. باغ اكزومبل غادي نضغط عليه ولكن هنا كيبان ليا لي بوطون كلهم يسون بلوكي. علاش؟ لان ما ضغطتش على لو تكست. خاص نضغط على باغ اكزومبل عنوان عاد كيمكن عاد غادي نتمكن باش نغير الشكل ديال التكست ديالي. ممكن نغير لا طاي دو لا بوليس، ندير واحد لا بوليس اصغر ولا اكبر. انا بانت لي هذه صغيره بزاف دونك ردوا واحد لا بوليس كبيره 20 حتى هي صغيره. نديرو اوتر شوز. فوالا مزيان. لا كولور دو لا بوليس ممكن نشونجي لا كولور، ندير اون اوتر كولور. هنايا عندنا لالينيومون فين غادي نحط لو تكست، واش على اليمين على اليسار الوسط اكسيتيرا. كتختار لالينيومون فين غادي تحطو. مزيان. ملي كنساليو كنرجعو. من بعد عندنا واحد لو بوطون في اون لوب. هذا كيمكننا باش نديرو اون ريشيرش في لا بريزونطاسيون في لي زانفورماسيون ديالنا. من بعد كاين عندنا هاد البوطون هذا اللي داير بحال واحد ليكرون في ان بوتي تريونغل في الوسط بحال البلاي ديال اون فيديو. هاد البوطون هذا مهم بزاف. هذا كيمكننا باش نشوفوا العمل النهائي ديالنا، يعني يمكننا باش نشوفوا سكون ابل لو ديابوراما. ديابوراما هو مجموعه من لي ديابوزيتيف، وديابوزيتيف كنعني بها ولا كنقصدوا بها لاباج ديالك. كل بريزونطاسيون كتكون من مجموعه من لي ديابوزيتيف، والمجموع ديال دوك لي ديابوزيتيف كيعطينا واحد لا بريزونطاسيون. من بعد عندنا واحد لا فليش اللي كتشير للجهه اليسرى. هاد لا فليش هادي ديال غوتور اون اريير، يعني درتي شي خطا وبغيت ترجع الفيشي ديال كيف كان كتضغط على الفلاش كيرجع كيف كان. ensuite كاين عندنا واحد ان بوتي منو هنايا. هذا المنيو بحال المنيو فيشي ديال الباوربوينت في لي زورديناتور. عندنا فيه نوفيل ديابوزيتيف كتمكننا باش نزيدو اون اوتر باج. كاين لي نوت هو مجموعه من النقاط على ولا لي زانفورماسيون على الفيشي. البارطاج الا غادي تبارطاجي الفيشي ديالك. وكاين عندنا انغيستري سو. انغيستري يعني كتسجلو، انغيستري سو كتسجلو بسميه اخرى ولا في بلاصه اخرى.
دونك هادشي فيما يخص لي بوطون اللي كاين فوق. نشوفوا دابا هادشي اللي كاين لتحت. هادشي اللي كاين لتحت كل مره كيتغير. كيفاش كيتغير وعلى حسب شنو كيتغير؟ شوفوا معايا الا ضغطت على تكست باوربوينت كيتغير لي داك المنيو كاين لتحت. نخرج نكليكي على برا كيعطيني منيو العادي. الو في هذا المنيو هذا شنو كاين؟ هذا المنيو كاين عندنا اول حاجه كاين لا ديسبوزيسيون ديال لي بلوك دو تكست. هاد لا ديسبوزيسيون كتمكننا باش نحددو كيفاش غادي تحط التكست ديالنا في لاباج. دونك هنا غادي نخليه كيف كان ديال يعني ديسبوزيسيون ديال لو تيتر، وغادي نزيد واحد ان اوتر ديابوزيتيف. فوالا ممكن نزيد بزاف ديال لي ديابوزيتيف، كنزيدهم بالرمز ديال بلس اللي كاين في الجهه اليمينيه. الوغ هنا عندي لا باج 1 باج 2 باج 3 ولا فادير ديابوزيتيف 1 ديابوزيتيف 2 et 3. نشوف باغ اكزومبل ديابوزيتيف 2. هنايا بغيت نغير الشكل ديال هاد لي بلوك دو تكست. شنو هما لي بلوك دو تكست؟ يعني بحال هاد البلاصه فين غادي نكتب تكست ابويي دو فوا بور اجوتي ان تيتر، والتحت يعني المحتوى ديال الديابوزيتيف. ممكن نغير كيفاش غادي يبانوا لينا هاد المعطيات باستعمال هاد البوطون ديال لي ديسبوزيسيون. ممكن نختار انني ندخلو يعني يبان ليا بحال هاد الشكل هذا. المهم كتختار على حسب شنو بغيتي. من بعد عندنا حدا ديسبوزيسيون عندنا واحد البوطون داير بحال ان كومونتير. هاد لي كومونتير كيمكنوا الناس اللي كيديروا البريزونطاسيون باش يعقلوا على جميع لي زانفورماسيون، يعني ما ينساوش شي حاجه. من بعد كاين عندنا هاد المربع هذا فيه ان طابلو، كتضغط عليه كيعطيك لو طابلو. قبيله قلت لكم بان هاد المنيو كاين تحت كيتغير على حسب شنو اللي خدام عليه، شنو اللي سيليكسيونيتي. شوفوا معايا الا ضغطت على لا باج 2 على الديابوزيتيف 2 وضغطت على لو تيتر كيعطيني كيفاش نغير هاد لو تيتر، يعني كيعطيني لا ميزون فورم ديالو، لا كولور واش غادي يكون اون غرا ايتاليك سوليني ولا لا تاي ديالو اكسيتيرا. لي بوس لي نيميرو كاين لا ديسبوزيسيون لا ديسبوزيسيون دو تكست واش غادي يكون في الوسط ولا لتحت ولا في الجنب اكسيتيرا. وشوفوا دابا الا ضغطت على الطابلو كيبان ليا منيو اخر. دونك هاد المنيو كاين لتحت كيتعلق باللي زانفورماسيون ولا لوبجي كي سيليكسيوني. ملي كنضغط على ان تكست كيعطيني ان منيو بور ان انسومبل دو كوموند بور لا ميز ان فورم دو تكست. الا ضغطت على ان طابلو كيعطيني دي كوموند بور جيري لو طابلو ديالنا، نزيدو دي كولون ولا نقصوهم. شوفوا معايا هنايا ممكن نزيدو دي كولون، ممكن بليتو دي لين، ممكن نقصوهم اكسيتيرا. دونك نعاود نكليكي على برا الطابلو باش يعطيني المنيو الاخر. الو قلنا صوبنا ان طابلو، ممكن نزيدو اون فوتو. غادي نمشي نزيدها في الديابوزيتيف الثالث. غادي نضغط على رقم 3 وغادي نمشي نكليكي على اون فوتو كيعطيك لا غاليري فوتو ديالك وكتختار اون فوتو كيلكونك. نختار انا اون فوتو وندير اوكي لتحت. ها هو دار ليا لا فوتو هنايا. ممكن نكبر لا طاي ديال لا فوتو، ممكن نصغرها. اوكي دونك قلنا بلا انه ملي كتضغط على ان اوبجي كيتغير المنيو كاين لتحت. الا ضغطت على برا كيعطيني المنيو العادي. الا ضغطت على لا فوتو كيعطيني كيفاش نبدل هاد لا فوتو هادي. الوغ هاد لا فوتو شنو ممكن ندير بها؟ ممكن باغ اكزومبل نغير ليها لي زيفي، ندير فيها دي زيفي اكسيتيرا. كليكي عاود على برا. الوغ انسويت عندنا واحد لو كاري وحداه ان سيركل. ملي كتضغط عليه شنو كيعطيني دي فورم. لي فورم شوفوا معايا هاد لي فورم اللي كاينين. باغ اكزومبل غادي نمشي ندير واحد ديابوزيتيف اخرى. غادي ندير اون اوتر ديابوزيتيف وغادي نمشي نخدم على لي فورم. غادي نديرو باغ اكزومبل ان هكزاغون
غادي نضغط عليه ونحطو هنايا هاد ليكزاغون بحال جميع لي زوبجي اللي كيكونوا في الباوربوينت ممكن تحكموا في الشكل ديالهم. دونك لاحظوا معايا الا ضغطت على برا كيعطيني المنيو العادي، الا ضغطت على لوبجي كيعطيني المنيو ديال داك لوبجي شنو كاين فيه. ضغطوا على الفلاش اللي كاين في الجنب على اليمين لتحت، كيعطينا باغ اكزومبل رومبليساج لا كولا باش غادي نلون هاد لا فورم، كيعطينا الكونتور كيفاش غادي يكون الكونتور ديال هاد لا فورم، ستيل دو لا فورم اكسيتيرا. مزيان نعاودو نرجعوا للديابوزيتيف ديالنا ونرجعوا للمنيو لتحت. اشنو بقى لينا هنايا؟ غادي ندير اون اوتر ديابوزيتيف وغادي نضغط على لو ا اللي كاين لتحت. هذا كيعطيني اون زون دو تكست، ممكن نكتبوا فيها باغ هنايا هاد لا زون ما بغيتهاش كاريمون، ما بغيتش لا زون دو تكست. ممكن نرجع الفيشي ديالي للور، غادي نرجعوه بعد لي فلاش اللي كاين الفوق. هاني حيدتها، نعاودو نرجعوها لا زون دو تكست. هي باغ اكزومبل نديرو فيها ان تكست، تكست عندي كتبت له التكست. نفس الشيء بحال جميع لي زوبجي، ملي كتضغط على واحد لوبجي كيعطيك واحد المنيو لتحت. دونك هنا راه ضغطت على لوبجي الاخر تكست، كاين هنا دو تكست، كاين التكست الكبير وكاين هاد لا زون دو تكست الكبيره وكاين الاخرى اللي عاد درنا دابا. دونك رجع لهاد لو بيتي تكست. شنو ممكن ندير بهاد لو تكست؟ كاين عندنا لو ستيل ديال لا فورم مونبليساج اكسيتيرا. دونك بحال تقريبا لي فورم. اشنو اللي بقى لينا هنايا؟ نعاود نرجعوا لهاد الفلاش اللي كاين لتحت في لو كوان اون با ا دروات دو فوتر ايكران. ضغطوا عليه ونشوفوا شويه شنو كاين هنايا. كاين عندنا واحد البوطون مكتوبه فيها اكوي. الوغ هاد البروغرام باوربوينت راه فيه بزاف ديال الحوايج، ماشي غير هادشي اللي شفنا دابا. وهاد الحوايج هادو راه ما يمكنش يديروهم كلهم قدامكم هنا في ليكران. الوغ رتبوهم وقسموهم سيلون دي كاتيجوري وعطاونا هاد لي كاتيجوري. عطاونا لا كاتيجوري اكوي هي اللي خدمنا بها دابا. وكاين عندنا لا كاتيجوري انسيرسيون، ديسان، كونسيبسيون، ترانزيسيون، انيماسيون، ديابوراما، ريفيزيون، افيشي. حنا هاد الحصه شرحنا شويه على الكاتيجوري اكاي، وكل حصه نهضروا شويه على كاتيجوري اخرى. اوكي يلا نخليكم تجربوا شويه هذا البروغرام، وانا غادي نعطيكم واحد اكزرسيس اللي هو انكم تختاروا شي موضوع من عندكم وديروا عليه واحد البريزونطاسيون وصيفطوا لي لي طرافو ديالكم. اوكي يلا لا بروشين فوا ان شاء الله.